السلام عليكم. اليوم من بعد لا فيديو الاولى ديال الكونفيغوراسيون دي كارت ريزو فيرتوال في فيموير، اليوم غادي ندير واحد لا فيديو على سيرفيس ديال دي ان اس دومين نيم سيرفر. قبل ما نبدا واحد لانتروداكسيون صغيره على دي ان اس. نتحطو في واحد لو سيناريو باش يبان لينا كتاب. سيبوزون انا كاين في واحد الريزو لوكال، عندي ان سويتش اللي هو نسميه في لوكا ديالنا كنخدمو فيم نسميه في ام نت. سيبوزون واحد اللي هي لواحد لا ماشين اللي هي سميتها ا، و اللي هي لواحد لا ماشين اللي هي بي. باش تكومونيكي هاد الماشين ا مع الماشين بي كيكومونيكيو بلي زادريس اي بي. سيبوزون باغي ا بغا يبينغي على بي، ا عنده لادريس 192.168 ناخدو 100.1 بي تكون عنده واحد لادريس 192.168.100.100.2. بينغ يقدر يدوز سامبلومون، تقدر تبينغي من 192.168 تبينغي على 192.168.100.2. مي باش بينغي بلي نو نجي نيشان في الماشين ا بلي بغيت نبينغي على بي، لا ماشين اللي سميتها بي، خصنا واحد السيرفيس اللي كيدير لينا الكوريسبوندونس ما بين لي نو و لي زادريس اي بي. هاد السيرفيس هو اللي غادي يتسمى دي ان اس دومين نيم سيرفر. هاد دي ان اس غادي نجي نحطو في واحد لا ماشين سيرفر وغادي نكونفيغوري باش اش غادي نحط فيه. نكري فيه واحد الباز دو دوني اللي غادي نعطيها مثلا باغ نعطيها نقولها 192.168.100.1 راه هو لا ماشين ا، و 192.168.100.2 هي لا ماشين بي. دونك ديريكتومون ا باش تبينغي على لا ماشين بي ولا ليشونج د فيشي البارطاج و بزاف ديال لي سيرفيس في بلاصه ما تخدم بلي زادريس اي بي، يقدر هاد ا يبينغي على بي. اشنو غادي يمشي يكونتاكتي لو سيرفور دي ان اس، هو اللي غيقول لي هاد بي ها لادريس ديالو. مزيان تحطو دابا في ان سيناريو اللي كبير شويه. سيبوزون هاد ا بغا يمشي بغا يخرج على برا، بغا يتكونيكتا لجوجل بوان كوم. باش يتكونيكتا لجوجل اشنو كنقولو؟ هو كيكتب غير جوجل في النافيغاتور، ولكن اشنو كيطرا اون رياليتي ا كتمشي كتكونتاكتي السيرفور دي ان اس. لو سيرفور دي ان اس كتكونتاكتي، كتشوف واش عنده، كتقول ليه بغيت نكومونيكي افيك هاد لو سيت. هاد لو سيت هو راه بحال ماشين محطوط فيها هاد لو سيت. غادي بغيت انا نكومونيكي باش يرجع ليا لادريس اي بي ديالو باش نكونتاكتيه ديريكتومون. غنجي للدي ان اس، غادي يكومونيكي الدي ان اس، غيقول ليه واش عندك، عطيني لادريس اي بي ديال www.google.com. بيان سور دي ان اس اللي عندنا لوكال عندنا ما يمكنش نحطو فيه كاع لي نون كوريسبوندونس لي نون كاع اللي في العالم، ما يمكنش. دونك هاد الدي ان اس غادي يكون عنده واحد لو فيشي اللي غيكونتاكتي اش فيه لي زادريس اي بي ديال واحد لي سيرفور روت. هاد لي سيرفور نحطو هنا يكون روت. الدي ان اس كاينين 13 سيرفور في العالم. سماو بوان. الدي ان اس غادي كونتاكتي هاد روت، غيقول ليه بغيت نكومونيكي مع جوجل بوان كوم
عطيني لادريس ديالها. بيان سور route.com غيقول ليه ما عنديش لادريس ديالها، مي عندي لادريس ديال واحد لو سيرفور، عندي لادريس ديالو اللي هو .com. يقدر يكون عنده بزاف لي زادريس، يكون عنده .ma .fr وحنا بغينا .com. دونك لا ريزولوسيون كتبدا من الاخر. مزيان، غادي يرجع ليه غيرجع ليا لادريس ديال لو سيرفور .com. DNS عندي غيمشي عنده، غيقول ليه بغيت نكونتاكتي google.com www.google.com. غيقول ليه ما عنديش هاد www.google.com، مي عندي واحد لو سيرفور اللي هو جوجل، عندي لادريس ديالو. يقدر يكون عنده بليزيور سيرفور، جوجل، ياهو اي انسي دو سويت. غادي يغوتورني ليه لادريس ديالو، و ديريكتومون غيعاود نفس الشيء حتى كيلقى واحد لو سيت اللي هو www. دونك و لادريس غادي تولي غادي يغوتورني ليا غيغوتورني ليا هاد لادريس ديال هاد السيرفور اللي هو الحقيقة هو www.google.com. غيغوتورني ليا لادريس ديال هاد السيرفور. بون اشنو غادي يدير DNS ديالي؟ غيستوكيها في الكاش عنده، يحطها في الكاش. ستادير مرة أخرى إلا بغا مثلا بي يكومونيكي مع www.google.com ما غاديش تعاود نفس السيناريو. واخا هاد السيناريو كيوقع بالزربة، ولكن ما غاديش يعاود نفس السيناريو. ديريكتومون DNS غيقول ليه راه عندي في الكاش ديالي عندي ها www.google.com ها لادريس ديالو. مزيان، ملي غادي يرجعها للسيرفور DNS حتى هو غادي يرجعها لا ماشين غيقول ليه ها www.google.com ها لادريس ديالها. بيان سور حتى هي غادي ستوكيها في الكاش ديالها. يعني مره اخرى الا بغات تكومونيكي مع www.google.com ما غاديش تمشي تعاود الريزوليسيون ديال DNS كامله، نيشان غادي تمشي للكاش ديالها عندها لادريس ديال google.com ديريكتومون تقدر تاكسيدي للسيرفور ديال جوجل. مزيان، دابا ندوز لا كونفيغوراسيون ديال سيرفور DNS. بون هنا عندي ماشين اوبونتو سيرفر. نشوف لا كونفيغ. لي الفي ام نت اللي هو هوست اونلي، يعني كرييت واحد لو ريزو بريفي اللي هو لادريس ديالو 192.168.100.0/24. نشوف لا ماشين ويندوز حتى هي لي الميم سويتش. مزيان، نشوف لادريس ديالها اي كونفيغ. واخد ادريس اللي عطيتها ليها ستاتيك اف كونفيغ، واخد ادريس اللي عطيتها ليه ستاتيك. مزيان، بون لو سيرفيس اللي غنخدمو به هو بايند 9 اللي الا ما لقيتيش ديجا انستالي apt get. بيان سور ندخل مود روت apt get install bind انا ديجا انستالي، ما غاديش نعاود انستاليه. غادي نمشي لو دوسي etc/bind. هنا غادي ندخل لو دوسي بايند. لو دوسي بايند
هو اللي غادي ندير فيه لا كونفيغوراسيون ديال تي ان اس. بون بروميير شوز اللي غادي نديرو هي غادي نكريي واحد لا زون ولا واحد لو دومين ديالي. فين غادي نكريي؟ غادي نكريي في هاد named.conf.default.zone. يعني نانو غادي ندير named.conf.default.zone. اول حاجه نكوبي هاد الفيشي config. الا وقع في شي غلط ولا تسوبريما ليا الفيشي ولا شي حاجه كيبقى عندي لا كوبي اوريجينال بوان ديفولت. ونجي named.default.zone نزيد عليها old ls لي دو فيشي تكريا. دونك نمشي نموديفي دابا في نانو named.conf.default.zone. غادي نجي غادي نكريي واحد لا زون ديالي مزيان زون سلاش دوبل كود زون غادي نسميها zdoc بوان ام ا لو بوان تايب ماستر. كاين ماستر وكاين سليف. غادي نديرو لا كونفيغوراسيون من بعد ديال سليف غادي نشرحو لاش لايق. فايل غنعطيه لو فيشي اللي فيه لا باز دو دوني اللي غادي ندير فيها هادوك لي نون اللي قلت مع لي زادريس ديالو. etc نخليها في لو ميم دوسي بايند سلاش db.zdoc نزيدو بوان ونسد. مزيان هادي ليطاب الاولى انغوجيستري. مزيان دابا غادي نكريي هذيك الباز دو دوني اللي كتبت db.zdoc nano db.zdoc. لا ما غاديش نكرييها من الاول. علاش؟ حيت عندي واحد db.local بلا ما نعاود نكتب كلشي من الاول. نكوبيها db.local نكوبيها في zdoc لا db.zdoc. مزيان دابا ندخل نانو db.zdoc. مزيان هنا اشنو كاين؟ اول حاجه كيبدا بهاد اللين الاولى كتسمى ستارت اوف اوتوريتي يعني لي زانفورماسيون ديال لوتوريتي على لو سيرفور. هنا اروباس نقدر نكتب سميت لو دومين اللي كرييت اما سوا zdoc بوان ام ا نزيد بوان في الاخر لي ضروري ولا نخليها تو سامبلومون اروباس. هنا في اس او ا هي ستارت اوف اوتوريتي. هنا غادي نجي نعطيه لو نون لهاد السيرفور اللي فيه دي ان اس نعطيه واحد لو نون ديالو غياخدو من الدومين zdoc.ma وما نساوش بوان في الاخر. هنا بحال غادي نعطيه ليمايل ديال الريسبونسابل على لو سيرفور دي ان اس. نعطيه ويب ماستر نعطيه روت بوان zdoc.ma و بوان في الاخر. بون هنا عندنا سيريال شاك باز دو دوني عندها واحد لو سيريال وشاك موديفيكاسيون ولا شاك ميزاجور ديال باز دو دوني كيتموديفي هاد لو سيريال خصنا نموديفيوه. بون ريفريش هادو ما تيهموناش دابا مي غادي نقول ريفريش ملي كيكون عندنا دو سيرفور ماستر و سليف دو سيرفور دي ان اس كتكون بيناتهم واحد لا ريبليكاسيون يعني دوك لي فيشي اللي كاينين في الماستر كيمشيو للسليف. غادي نشرح هادشي من بعد مي غير هاد لو طون بالسكوند ريفريش سيتادير كنقول ليه
اشاك هاد لو طون اللي عطيه الانترفال دو طون يعاود كونتاكتي لو سيرفور، عاود كونتاكتي لو سيرفور ماستر باش يعطيك لي زانفورماسيون جداد. ريتراي شنو غادي يوقع؟ ريتراي الى الماستر ما قدرش يكونتاكتي الى سليف ما قدرش يكونتاكتي الماستر من بعد واحد هاد الانترفال دو طون نعاود نجرب نكونتاكتي. الى من بعد بزاف من بعد شحال ديال لي طونطاتيف باش نكونتاكتي الماستر باش يعطيني لي دوني جداد، لي ميزاجوري لا باز دو دوني ديال سليف، ما طراش بيناتهم لا كومونيكاسيون، كاين واحد لو طون اللي هو ليكسباير من بعدها غادي يحبس لو دي ان اس، غيحبس السليف، يعني ما غاديش يبقى خدام، ما غاديش يبقى يكونتاكتي الماستر باش ياخد لي زادريس. بون ندوز الكونفيغوراسيون نيشان. اول حاجه اجوتي ارباز قلنا هي الدومين اللي كرييت في لا زون في نيمد بوان ديفولت بوان زون. اجوتي ان كتعني انترنت ان اس نيم سيرفر، ونعطيه هاد لو نون اللي عطيت هنا ns.stock.ma وهنا arobase in. هنا غادي نعطيه الميل اكستشينج، نعطيه السيرفور ميل، نعطيه لادريس ميل، ستادير الا كان عندي واحد السيرفور ميل من الاحسن نعطيه لادريس ميل، ستادير الا وقع واحد لومبان فين يقدر يكونتاكتي السيرفور ميل، يقدر يكونتاكتي الميل ديال واحد الريسبونسابل على السيرفور، يقدر يكونتاكتي الا كان دي بروبليم. نعطيه لا بريوريتي 10 يعني الا كانوا بليزيور ميل فهاد السيرفور، الصغير فيهم هو الاول غادي تكونتاكتا، تاني ما قدرش غيدوز للاخر اللي عنده البريوريتي كبر. ندير ميل 2.stock.ma. مزيان، هنا غادي نحيد هادو عندي ما ندير بيهم. هنا غادي نبدا ناجوتي بحال الباز دوني اللي قلت غادي نجي نكري هنا. نعطيه واحد لو نون نعطي في الاول لي زادريس ديال هاد لي نيم سيرفر، نقول لي انس ان ا كتعني ادريس اي بي في 4 ولا 4 يعني ادريس اي بي في 6. نعطيه لادريس ديالو يعني .100 .50 وقيلا لا عقلت .50 يعني لادريس ديال هاد السيرفر. اشنو قلت هنا؟ قلت ليه انس ان كتعني ادريس اي بي في 4 و لادريس ديالو يعني هاد السيرفر انس ها لادريس ديالو 192.168.100.50. هنا نقدر سواء نكتب انس بحال هكا ولا نقدر نكتب ns.store.ma ونزيد بوان في الاخر، ما خصنيش ننساها. انا غادي نخليها انس ديريكتومون نيشان، نزيد واحد دبليو غير باش نفيريفي من بعد ان نحطو في 192.168.100.60. غير هذا غير باش نفيريفي من بعد، ما عنديش انا واحد السيرفر ويب دابا، غير باش نفيريفي من بعد عطيتو هو غادي نقول ليه عطيني واحد السيرفر، عطيني لادريس ديال هاد www.stock.ma وغنشوف واش غيرجع ليا هاد لادريس اللي حطيت هنا. بون نونجستري الفيشي
وندير redémarrer service bind restart. باش نفيريفي هاد الريزوليسيون واش خدام عندي دي ان اس، غادي ندير ان اس لوكال. غنستعمل هاد لوتي ديال ان اس لوكال سيرفر، بويسكو انا باقي في اللوكال 127.0.0. سينو الا كنت في ماشين اخرى غادي نسبيسيفي لو سيرفور دي ان اس اللي كونتاكتي. مزيان، نعطيه نقول ليه www.stock.ma لو سيرفور كانت فاين. نعطي ns.ma ما لقاش، يعني الكونفيغوراسيون اللي درت فيها شي غلط. غاديش نحاول نقلب على سوليسيون بلا ما نحبس الفيديو ولا شحال. مزيان، ندير سيرفيس بايند ستاتو. هنا ما كاين تا بروبليم. نمشي نعاود ندخل الفيشي نانو دي بي بوان ستوك، نشوف اشنو درت. هنا بوان، نسيت بوان في الاخر. من الصباح تنقول ننسى بوان في الاخر نسيتو. نعاود سيرفيس بايند رولوت ولا ريستارت. جرب انس لوك اب ns.stock.ma. بيان سور عطاني دابا لادريس، يعني الكونفيغوراسيون اللي داير دابا صحيحه. نجرب www.stock.ma. بيان سور رجع ليا لادريس. نمشي من ماشين اخرى ونفيريفي. نمشي من ماشين ويندوز ندير انس لوكال، نسبيسيفي لو سيرفور، يعني خصني نقول ليه ها السيرفر ملي غدير ليا الريزوليسيون ديال دي ان اس اللي هو لوكا 192.168.50. مزيان، شوف نقول ليه اعطيني لادريس ديال www.stock.ma. بيان سور رجع ليا لادريس. نقدر ندير set type equal ns name server، نشوف .ma. بيان سور رجع ليا كاين واحد لو سيرفور السميه ديالو على لادريس ديالو. الا درت set type SOA start of authority لي زانفورماسيون ديال هاد لو سيرفور .ma. بيان سور رجع ليا كاع لي زادريس، عطاني النون ديال السيرفور، المايل ديال الريسبونسابل على لو سيرفور، اي هاد لي طون اللي قلت قبيله. نقدر ندير تاني set type equal a، يعني رجع ليا كاع لي نون اللي كاينين في ادريس بي في 4 .ma. غادي يرجع ليا بحال كنا في الاول، بحال اللي كنا كنديرو في الاول، يعني ماشي هي اللي ما علينا. ندوز دابا لي طاب دابا الا جيت بغيت نبينغي على هاد لا ماشين،
هاد لا ماشين يعني لادريس ديالها 192.168 بوان 100 بوان 51. الا بغيت نبينغي عليها من الماشين ديالي بينغ تيدوز. ولكن الا بغيت اجوتي نعطيها واحد لو نون، بغيت نبينغي عليها بواحد لو نون نسميها ويندوز، ماشين ويندوز نبينغي بويندوز. باش ندير هادي خصني نزيد هاد الماشين في الدي ان اس ونقول ليه هاد لا ماشين ويندوز ها لادريس ديالها. مزيان نمشي ls nano db.zdoc. بون غادي نجي لهنا نقول ليه هاد ماشين ويندوز ان بيان سور ادريس IPv4 ها لادريس ديالها ويندوز. دابا الا بغيت نبينغي نشوف واش غيدوز. انا نهص ويندوز بيان سور ما غاديش يدوز. علاش حيت دابا هاد الماشين ميم فيها دي ان اس ولكن حتى هي راه كتعتبر واحد كليون دي ان اس. كليون حتى هي غادي خصها تكونتاكتي واحد الريزولف هو اللي تيديفيني ليا لا ميثود كيفاش غادي نقلب على واحد لو نون عطيتو باش يرجع ليا لادريس. بون غادي نمشي ليه نانو كاين etc resolve.conf. اش غادي نزيد فيه؟ غنزيد فيه دومين ونقول ليه الدومين اللي غادي ديالي هو zdoc.ma ولا نزيد ريسيرش ونقدر نزيد من بعد هنا نيم سيرفر. الا بغيتو يقلب ليا في بليزيور سيرفر. بون انا عندي هنا بغيت نخلي غير zdoc.ma. دابا الا بغيت نبينغ على ويندوز باقي بعدا ما درتش لا كونفيغ اللي قبل ما درتهاش، باقي ما درتش ريستارت للسيرفيس باين. بون دابا غنبينغي على ويندوز غادي يدوز غير بلو نون. بيان سور الا ما زدتش هذاك الدومين، الا ما زدتش الدومين عندي في resolve.conf نقدر نبينغي بويندوز كنعطيه لو نون كومبلي .ma وغادي يدوز ليا البينغ. سينو بغيت نبينغي غير بويندوز خصني نزيد الريزولف، في الريزولف نزيد الدومين ديالي اللي هو zdoc.ma. مزيان دابا شفت كيفاش ندير لا ريزوليسيون، يعني نعطيه واحد لو نون وغيرجع ليا لادريس ديالو. دابا الا بغيت ندير لانفيرس، يعني بغيت نعطيه قبل ما ندوز لانفيرس نشوف هاد لي روكيت كيفاش كيدوزو. نلونسيو على الشارك هاد لي روكيت ديال دي ان اس. ما عنديش فيم نت بيان سور حيت ما ماكتيفيهاش هنا في لا ماشين فيزيك. اكتيفي فيم نت نعاود لونسي واير شارك طلع ليا فيم نت. لونسي فيم نت نخليه نجي للماشين ويندوز نقول ليه روتورني ليا عطيني لادريس ديال www.zdoc.ma ونمشي نشوف في الواير شارك. في الفلتر ندير دي ان اس. بيان سور هنا اش غادي نلقى الكويري بيان سور يوزر داتاغرام اللي هو اليو دي بي البور 53 ما علينا.
الفلاج، الريبونس، الكويريز. اشنو صيفط؟ نقول ليه اعطيني واحد لادريس ديال هاد لو نون www.zdor.ma تيب ديالها الكلاس ديالها ان. بون اشنو غادي يجاوبو؟ بيان سور لادريس عندنا من 151 يعني هو الكليون ويندوز صيفطها للسيرفور دي ان اس. علاش؟ حيت انا مسبيسيفي ليه عطيتو لو سيرفور دي ان اس. هنا غادي يجاوبو سيرفور دي ان اس اللي هو كاين في 50. غادي يجاوبو، نشوف لا ريبونس queries answer. يعني شنو كيجاوبو؟ كيقول ليه هاد لو نون تيب كلاس ان كاين في هاد لادريس. مزيان، ندوز دابا ستوب اند ندوز دابا الريزوليسيون انفيرس. الريزوليسيون انفيرس يعني قلت الا عطيتو انا، قلت في الاول كنا كنعطيوه ادريس، كنعطيوه لو نون كيرجع لينا لادريس. دابا بغينا نديرو لانفيرس، يعني بغينا نعطيه واحد لادريس اي بي وخصو يرجع ليا لو نون ديالها، لو نون اللي كتكوريسبوندي ليها. انس ندخل بانت نشوف واحد، نفتح نوفو نبقى انريستري. صح، إلا عندي سيبوزون عندي واحد لادريس اللي هي 196.200.270.069 اللي هي ديال لو سيت ديال insa.ac.ma. بون الا عطيتو هاد لادريس، الا عطيت للسيرفور دي ان اس هاد لادريس، واش غيقدر يرجع ليا لو نون كومبلي ديالها؟ بيان سور فاش غيبدا كيقلب الريزولف غادي كيبدا من الاخر، من الاول. يعني الروت كيكونتاكتي اربا سيرفر اربا ان ادريس تيبدا الريزوليوشن، يعني تيبدا يقلب كيلقى عنده واحد لو دومين تحتو اللي هو 196. هاد 196 كيقلب كيلقى واحد لو دومين اللي تحتو اللي هو 200 كنلقى واحد لو دومين اللي تحتيه اللي هو 179. و 179 غادي نلقى واحد لو دومين اللي هو نديرو هنا هو 69. واحد 69 يعني كيولي بحال 69 بوان 179 بوان 200 بوان 196 بوان ان تيري ادريس بوان اربا. بون الا لاحظتو لادريس بحال تقلبات، يعني الا كانت عندي a بوان b بوان c بوان d في الريزوليسيون سيليكسيوني مزيان. الا كانت عندي واحد لادريس اللي هي a بوان b بوان c بوان d، الريزوليسيون انفيرس اش غادي تولي d بوان c بوان b بوان a بوان انتيري ادر بوان اربا. مزيان، دابا غنجيو نشوفو كيفاش غنديرو هاد الكونفيغوراسيون. نرجع فيموير. بون كيفاش غنديرو هاد الكونفيغوراسيون؟ غادي تو سامبلومون غادي نكري واحد لا زون اخرى في named.conf.default-zone.
نكريها تحت هاد الاولى اللي عندي زون، نكري بحال غنكري واحد لو دومين كيف ما درنا في ستوك بوان ام غادي نكري واحد لو دومين. مي هاد لو دومين اش غادي يكون؟ غادي نكري واحد لو دومين غادي تكون فيه حتى لهنا 179.200.196.in-adresse.arpa. يعني بحال كرييت هاد لو دومين غنكري زون تيري لو دومين ديالي انا هنا اللي خدام بالرانج اللي خدام به هو 50.100.100 بلاتي 192.168.50 إلى .100.0/24. يعني اشنو غيولي؟ غيتقلب 168.192.in-adre.arpa. type master file etc نديرو /bind /db. نديرو stock env يعني inverse. enregistrer redémarrer service. لا باقي معنا. دابا كرييت لا زون مي خصني نكريي لا باز دو دون اللي هي db.stock.env. نانو لا نكوبي الاولى كوبي db.stock كوبيها في db.stock.env. ندخل ل db.stock.env ونشونجي اللي خصو يتموديفيا دي شوز اللي خصهم يتموديفيا. بون اشنو غادي نموديفيو هنا؟ ما غادي نموديفيو والو، غادي جيست غادي نموديفيه هنا. يعني اشنو غادي نولي ندير؟ يعني هنا غادي ناجوتي بحال هاد لا ماشين الاولى هي اللي هي ماشين سيرفور. يعني شنو لادريس ديالها هي 192.168.100.100.50. غادي ندير سوا غادي نجي نحط غير 50 هنا اللي هي لوكتي الاخر في لادريس اي بي. غادي نجي ان ما غاديش دابا نبقاو نديرو ا مي غنديرو بي تي ار بوينتر ونجي نحط لو نون ديالها كامل ns.stock.ma. نعاود نزيد شي حاجه اخرى نحط لا ماشين اللي حاط سيرفر ويب اللي هي دابا غادي نحط لادريس كامله باش نجرب لي دوكا 100.168.in-adre.arpa. نجي لإن arpa بوان في الاخر مخصنيش ننسى تيري ان بي تي ار وهنا w.stock.ma. redémarrer serveur service bind restart. مزيان ندخل ns lookup ندير status بدا bind status. جوبونس كاين شي مشكل مي نجرب ns lookup سيرفر لوكال معنينا. دابا ندير set type ptr
باش يبدا يدير ليا الريزوليسيون انفيرس. نعطيه لو نون، نعطيه لادريس هي ديال هاد السيرفور لي 168.100.50. خصو نورمالمون يعطيني لو نون ns.zdor.ma. مزيان، عطاني لو نون ns.zdor.ma على لادريس ديالو. دابا ندخل الماشين اللي عطيتها سيرفور ويب، عطيتها 192.168.100.60. غنشوف واش غيعطيني www.zdor.ma. مزيان، عطاني لادريس، يعني لا ريزوليسيون انفيرس خدامه. مزيان. اشنو نقدر نزيد؟ ls نقدر سيبوزون بغيت هاد الرانج اللي عندي اللي هو 192.168 بوان لا هاد لادريس هادي، ما بغيتهاش ما يكونش، ما تقدرش تكومونيكي مع السيرفور دي ان اس. يعني ملي ندير انا انس لوكاب، ملي ندير انس لوكاب ونعطيه واحد لو نو، ما يقدرش يرجع ليا لادريس. يعني شنو يعني؟ هاد لا ماشين انتردي ليها، انتردي لا ماشين ويندوز كليون انتردي لها لاكسي للسيرفور دي ان اس. يعني ما ديرش الريزوليسيون من الدي ان اس ديالي. سيبوزون الا كنا عندنا في واحد النيتورك وبغينا واحد الرانج ديال لي زادريس نمنعو عليه لاكسي لواحد لو ريزو، يعني نمنعو عليه الريزوليسيون ديال الدي ان اس بالسيرفور ديالنا. يسوفي نجي نانو نيمد بوان ديفولت زون، وهنا في لا زون نجي قلاو، نزيد هنا قلاو كويري، كويري نعطيه سولمون هاد لي زادريس بوان 100، نعطيه بوان 200/24 سولمون. هاد الرانج بوحدو اللي يقدر يدير الريزوليسيون من هاد السيرفور دي ان اس ديالي. مزيان، شوف يعني شنو دابا الا بغيت ندير الريزوليسيون بالماشين ويندوز كليون ما تقدرش. غنجرب ريديماري السيرفيس بحال منعت عليها ns lookup سيرفر، نعطيها السيرفر ميم ما عندهاش الحق دير الريزوليسيون منو 50. مزيان، دابا نجي ندير ولا ns بوان زدوق بوان ام، يعني كتقولك هاد دي ان اس ما قدرش يلقى ليا لادريس ديال هاد السيرفر. كويري ريفيوزد، علاش؟ حيت انا انترديت لاكسي ديال هاد الريزو، عطيت لاكسي سولمون 192.168.200.0/24. يعني سولمون لي زادريس ديال بوان 192.168.200.0 هما اللي عندهم الحق يديروا ريزوليسيون من هاد السيرفور. نقدر نلونسي واير شارك ونشوف حسن. فيمنيت فين هو الفيموار؟ نعاود ونشوف واش غيعطيني شي حاجه. دي ان اس كويري ريفيوزد، مش فهاد الاول. كويري يعني شكون اللي صيفطها؟ لا ماشين ويندوز اللي عندهم 51 في الاخر
صيفطاتها عطيتها سبيسيفيت لها قلت لها هاد دي ان اس باش تخدمي، هاد دي ان اس اللي غيدير لك ريزوليسيون ديال لي زادريس. كويري طوني اكوير. اشنو قالت كونتاكتات صيفطات واحد الكويري اللي واحد الريكويست للسيرفور دي ان اس، قالت ليه بغيت لادريس ديال هاد لا ماشين. السيرفور دي ان اس نشوفوا شنو كاين هنا. كويري ما عطا والو، يعني ما رجعش ليها الريبونس، وهنا كاتبين لينا ريفيوزد. كنت في لي فلاغ كنلقاو هنا ستاندار ريبونس ريفيوزد، يعني سيرفور دي ان اس ما غاديش يجاوب هاد لا ماشين. علاش؟ حيت ما عندهاش الحق دير ريزوليسيون من دي ان اس ديالو. مزيان. ندوز لشي حاجه اخرى. شوف لا فيديو ياك ما طويله 46. غادي نحبس هاد لا فيديو، غنكمل في لا فيديو اللي جايه.